منو يبي ألف حبدي رحمة على داير والديك. عليك؟ منو يبي؟ الف رحمه على والديك. ومرة لقيت مشاكل، بس اريد اعرف، اني اريد اعرف حتضل مشاكل لو نمشي live حلو حتى نكمل؟ لا لا. انا ما عندي شيء. ها؟ ما عندي شيء انا. تفضل ابو فهد، شنو رايك بالشباب العفو؟ يمشطون، وبالذات هذا المتين، هذا اللي جبته لي اخوك هذا الوسطي. عمو أبو فهد. ها هذا، لا لا. ما حبيت. اللي تحت. آسف. اللي ما حب. آسف. لا، شوف هذا اللي وجه، لحظة لحظه، لا، اسكت. هذا اللي قاعد، شو قاعد يسوي هذا؟ شو قاعد ايه؟ خليه. آسف. ارجع هناك، ارجع هناك، ارجع هناك، ارجع هناك. شباح شباح. انا ليش شلت عنك ال mute؟ انا ليش شلت عنك ال mute؟ اول شيء انت باوع، انت صديقنا واخونا يا عمو شباح حبيبي. عمو محمد، هاي هديه من اخوك العراقي وانا اعتذر، على راسي. هاك باوع، هاي ابو شاهين، باوع هاي شنو هديته مني الك، قنفذ. الله يسود وجهك، القنفذ تاكله انت يا قنفذ. شوف هذا مسخره. هذا يريد اللي يطلع قاعد يصير. من عنده عرق السواحل جابه. عرق السواحل هاي هذا النت مسخرة. راح لا، شوف يجيبون لا. إياها. هذا وين شنو؟ احط هذا؟ يا ابو شاهين تكلم وياه، هذا شو اللي جايبه لي انت؟ دباع القنفذ وين راح يخليه؟ بس باع وين راح يخليه؟ باوع باوع، تفرج، اذا ما اجيبه واحط لك اياه هنا بعلباتك مو قبول. الله يسود باع. وجهك. باع باع باع، وين باعه؟ نام. إيه! إيه! الله يسود وجهك، طلع القنفذ. هذول قبل طلع اسبوع طلعوا من القنفذ يا السجن. قنفذ، اعوذ بالله. لا، هذول وين عايشين؟ من وين أعوذ جبتهم؟ بالله. بالغابه عايشين ذولا، كانوا بالغابه مال تركيا. اكيد في الغابة هي اكيد. شوف شوف وين لا لا لا، جبتهم. ما أحط. بعد شلون راح يبوس عقاب عقاب عقاب. شلون طلع يبوس طلع برا. باع راح طلع برا. راح يبوس القنفذ، باوع له. شيء مقزز، هذا شيء مقزز. شوف. لا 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 لا، ابو شاهين شيل لي اياه. اخذ عضه، ايش بيك تخاف؟ عقب. والله احط لك بعلباتك واخليك تركض. اتخاسي. داير ما داير الكعبة. تخاسي. باع شلون راح والله يعض العظيم. القنفذ، باع شلون راح اقعد. يعضه. اقعد. باوع، هاك باوع. لا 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 لا، الله يزولك، لا لا لا. بقي لي شوية حسن، بقي لي شوية حسن. نزل نزل. شوي. يلا حجي يلا. اخ الله، ها حجي. يلا تعال. ها نجي. يلا. يلا تمام. يلا. يلا في امان الله، هلا والله يا. شباب، متابعه للحساب بدون ما عليكم. بس.